بيت للايجار مساحته 600 متر، مبنى عليه 400 متر، والباقي عبارة عن حديقة وجراج داير ما يدور البيت. البيت vintage مثل ما تشوفون، هواية تفاصيل حلوة داخل البيت باقية محافظة لليومنا هذا، رغم هو بناءه بايام الثمانينات. البيت بيه اربع صالات بالطابق الارضي، من ضمنهن غرفتي النوم وصاله كبيرة وصاله ضيوف. صاله الضيوف بيها مكتبه، جاي تشوف الباب والخشب الصاج. هذه صاله للضيوف تعبر على صاله كبيره، وكذلك اكو ممر وسطي يفصل بين البيت بحمام واحد هنا وحمام ثاني لاهل البيت. هذه الصاله اللي حكينا عليها ممكن نستخدمها كغرفه نوم، اطلالتها مباشرة على الجراج. وهذا حمام الضيوف، غرفة صغيره. حمام اهل البيت شوية كبير. هذه الصاله وممر وسطي لحد ما نوصل للمطبخ. المطبخ بابتين، باب من الشباك الامامي وباب وشباك من الخلف، واكو غرفة للخادمه هي ومستلزماتها او خدماتها اللي موجودة. البيت بيه حديقة وممر داير ما يدور البيت، وطابقين هو، فوق ثلاث غرف وصحيات، وجوه اربع غرف وصحيات اثنين. جميل.